عليكم. شعدنا تدريب اليوم cones زائدا قفز يا شباب يا بنات. عليكم السلام. شنو هاي البيدك؟ ايش راسمه؟ منو؟ الكابتن وتفاحة. يلا جيت بوقت تشوفيهم خلي يعطونا الرأي. صارت بيها عزة، بعدين انا اخر واحد اشوف. صار بيها ضحك، يعني الشغلة تخوف. يلا مضحكة عمود لا يطول على المتابعين. شوفيهم. صارت كني بابا نويل. هاي الرسمة يعني انتي؟ ايوه كمليها كمليها الاخير، اخر شيء انا اشوف المتابعين. شو؟ تعب يم الاضاءة. متابعينا بقى الرسمة، هاي شنو هاي؟ هاي تفاحة. شرفت هاي التفاحة؟ كابتن بشوف عيونها ايش قد حلوة. هاي شمس عيونها، قلوبات مال اوتوماس، هاي مال coaster. وين بالله انا؟ زين هاي شلون هسه الزمها مقلوبي؟ زين شنو هاي؟ جذع مال نخل مسويتني؟ متابعينا بشرفكم هذا يشبهني؟ يشبهك والله كابتن. زين شنو اللي يشبهني؟ شنو اللي يشبهني بيه هسه؟ خشمه، عيون، شنو هاي؟ لحيتك. لحيتي؟ هاك، شكرا رحم الله والديك على هالرسمه. والله ما ادري، يلا عيني نكمل تدريب. شكرا عيني رسمتك. متابعين بعد هم راح يقيمون وهم يحجون. يلا يا شباب خلينا نتدرب، سلموا على المتابعين، خلينا ننهي هذا المقطع.